سألت بنتي نبيلة البرد جاء ايش يبيله، قالت مشروب ما شفت مثيله، ليمون مع الزنجبيل. يو لو عجبك الفيديو ما تنساش تشترك في القناة وتفعل الجرس عشان يوصلك كل فيديوهاتنا الجديدة. ايه ما شاء الله. بسم الله. المرخ واللحم والقدر والجمر، خلاص هذه مكونات طبختنا. والبهار ملح فقط بدون اي اضافات. بنملح اللحمه. بسم الله. هذه الفكرة طبعا اللهم بداية الجمر. نعم، أول شيء الجمر. حلو. بسرعة نحط المرخ. حلو. ايش ما يدخل؟ اي ما ادري يدخل بقوة. ممتاز. بحط أول شيء الرجل. تمام. نحط معه هذولي. كويس. بعدين نحط مرخ. بعدين نحط اليد. طبعا مقلوبة. اي بالمقلوبة. ممتاز. بعدين نحط طبقة مرخ. بعدين المرخ ما تبي شنبه منه في عندكم. كل شيء متوفر. ما شاء الله. بيض وجه ابو حمد الصعب. الله يسعدك. بعدين من اول ايه؟ الجنب الاخير. يا سلام ما شاء الله. يلا ها؟ اخذ نص الذبيحه. بسم الله. يا سلام. شوف صلى الله وبارك. شم الريحه. يا شم نكهه شيء. شيء. ما شاء الله. ما شاء الله. وريك هم ولا شيء. لا بسم الله. خليه على نار عاليه حد ما يدوب، بعدين نقصر عليه شوي ونحسب له 45 دقيقه. يا سلام. تاكل احلى حليب. وكذا خلاص. ابد هذا الحليب. والرز الرز لحاله. جاهزين له، كشنين له بشحم الليليه وجاهز. شوف الان قصرنا له، بنخليه 45 دقيقة أو 50 دقيقة على نار هادية. كم ساعة؟ بسم الله. ما شاء الله تبارك الله. سنك وين؟ داخل محلات مطاعم مع الجنوب بابها. لا اله الا الله. تعال. سلام الريح. تعال شوف. شوف. أيوة. وين؟ يا ولد ما شاء الله. هذا خبزة. لا هذا الراس. لا تعال هنا. شوف. يا سلام. ما شاء الله. شم الريحة. بارك الله. اي والله ليتهم يشمون الريحة. وياهم تقطع 40 دقيقة ولا 45. شغل وبالبيت. اي والله بالبيت. تسوي حليب بالبيت. تعال شوف. تعال هنا بس الله. شوف دقيقة. لا اله الا الله. لازم تتكلم بمشاري. لا صلي على الرسول. اللهم صل على سيدنا محمد.